قيام، جلوس. يابا تذكرت ايام المدرسة، مدرس كان يطب ويطلع، احنا نقوم ونقعد، يطب ويطلع نقوم ونقعد. يابا تسأله ليش؟ يقول لك قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم ان يكون رسولا. زين يابا من قال هذا الشعر؟ احمد شوقي. زين احمد شوقي شنو، نبي على مود اخذ كلامه؟ هو شاعر. النوب ايش حد ما يقوم غير يشبع رزايل. صحيح ولا مرة اجانا مدرس قال لنا ليش لازم نقوم نوقف من يفوت للصف؟ راح يجي مدرس يقول لي مو انا درسك لازم تقوم توقف لي، تدرسني على سواد عيوني، تدرسني على مود تاخذ راتب، اذا قطعوا عندك الراتب راح تظل تدرسني؟ انت شايف اذا ما قمت شو يسوي بيك؟ ليش ما قمت؟ قم قم. اخذوا الامور ببساطة، انتم المدرسين بيدكم تخلون الطلاب يحبون المدرسة وبيدكم تخلوه يكرهها، لان الطالب يكره المدرسة مو بسبب الكتب، لا بسبب القوانين اللي انتم تفرضوها. لو تلاحظ عزيزي المدرس،